يسعد لي اوقاتكم، ورجعت لكم فيديو جديد مثل ما شايفين ومثل ما عودتكم. هون انا خلصت تنظيف بيتي وشربت قهوتي وتوضيت وبدي صلي الظهر. كنت عم بسمع سورة النور، كتير حلوة وبتريح النفس. عنا تلج، الله يجعل ايامكم بيضة مثل هالتلجات. هلا بعد ما خلصت صلاة رايحة عند رفيقتي، عازمتني على الغداء، وخليكم معي لنشوف شو طابختنا اليوم. هي ما قالت لي شو طابخة، بس قالت لي تعالي تغدي عندي. فهلا طالعة من البيت، البيت دافي، طالعة على البرد. عنا الجو كتير سقيع، وبرد كتير. يلا معي لنشوف شو مجهزت لنا رفيقتي، وبدنا نطلع مشوار بعد الغداء. خليكم معي لآخر الفيديو. وهي وصلت عند رفيقتي ولقيت الغدا جاهز وناطرني على الطاولة. مثل ما شايفين الغدا طلع يبرة، وهي خضار مشوية، مقبلات، ولحمة بالصينية، وهي سلطة لبن بخيار. ريحة بتغوي القلب، شي بيشهي عن جد. طبعا دقت وحدة قبل ما أصور، كتير كتير طيبة لأنه مسقسقة باللحمة وبالدهن. الله يسلم ايديها لرفيقتي لأنه شي بشهي. وهلا هون بعد ما خلصنا الغداء شربنا شاي وروقنا وهيك طلعنا. في محل اسمه second hand، يعني بيبيعوا شغلات مستعملة فيه، وعاملين اليوم بازار على الألعاب. شايفين في ألعاب كتير حلوة ومشكلة، في البيضاء والسوداء. تمام، أنا رح أختار اللي مجلتنة بالكيس واشتريها، كتير حبيتها ويعني بعدها جديدة لساتها. شايفين ألعاب كتير حلوة للأطفال، وأنا اخترت هاي اللعبة كتير حلوة. ومثل ما شفتوا الفيديو هيك قضيت نهاري لليوم. إن شاء الله يا رب يعجبكم الفيديو، وانتظروني فيديوهات تانية وجديدة إن شاء الله عن قريب. bye bye حبايب قلبي.